السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. جبت لكم اليوم الوصفة تاع ال pâté بالدجاج. كما نعرفوا وليداتنا يبغوا ياكلوا كاشير pâté، وحنا ما نبغوش ياكلوا تاع برا على خاطرش ما نعرفوش كيفاش مصنوعين وباش مصنوعين. ارواحي اختي نوجدوهم بطريقة سهلة، مكونات بسيطة، توجدي كمية مليحة نقيين، تعرفي ولادك شراهم ياكلوا وما يدولكش لا مجهود ولا وقت. ما نطولش عليكم، ندخلوا نشوفوا الطريقة والمكونات. اول حاجة غادي ندو الدجاج تاعنا قطع هكاك كبيرة، غادي نطحنوه هنايا في الدار. لازم نطحنوه يكون رطب بزاف، يعني مطحون غاية. وانتيا من بعد قلعي les muscles، لقيتي كاش muscle ولا هذوك les muscles ما يكونوش ما نقدروش نقلعوهم في الاول، قلعيهم من بعد. غادي ندو هذاك الدجاج تاعنا ولا الكفتة الدجاج تاعنا ونديروا المكونات اللي غادي تشوفيهم. عندي مغرف كبيرة بودره الثوم، مغرف كبيرة بودره البصله، مغرف كبيرة paprika fumé، مغرف كبيرة زعتر، شوية فلفل كحل، وشوية هذا بهارات الدجاج. نخلطوا مليح حتى نتاكدوا باللي المكونات هذوك ولا البهارات راهم دخلوا كاع. اللي يبغي الحار يدير الحار، انا للوليدات ما نبغيش ندير لهم الحار، يا ديري فلفله حمراء حارة ولا هريسه ولا كيما بغيتي. نخلط كل شيء. غادي ناخذ film alimentaire سمحي لي، ندو نفس التوابل اللي درناهم الداخل الا الملح اللي غادي نقلعوه. الملح كنت درت نص مغرف كبيرة تاع ملح. نشمخو يدينا غير بالماء ونديروا ال boudin تاعنا هكا فوق هذاك البلاستيك الغذائي ال film alimentaire، ونحاولوا نديروا كاع من les côtés هذاك التوابل تاعنا، نلوو داك البلاستيك مليح كما راكم تشوفوا. نقعدوا غير ندوروا كيما هكاك حتى يجي boudin كيما تبغي ديريه رقيق غليظ، هذيك شي شغلك. ناخذ cure-dent نثقبوا كاع هذاك ال boudin تاعنا ونديروه يفور. غادي يدينا واحد 20 دقيقة هكا كيما راكم تشوفوه، هو يفور هنايا في الغاز واجد. واحد 20 دقيقة غادي ندي هذاك ال boudin تاعنا، غادي نحلاه نقلع على هذاك البلاستيك تاعه، نحكمو جمرة فاخر فحم كيما بغيتو تسموها، ونشعلها وندير فيها شوية زيت، وغادي نغمها بال papier هذا الومنيوم حتى تتشرب هذاك باش تجينا fumé. اللي يبغي بنة ال fumé كيما انا نبغي ال fumé، اللي ما يبغيش ال fumé ما يديرش. وتقطعوها وتاكلوها بالصحة والراحة.